السلام عليكم ورحمة الله، مرحبا بكم فيديو جديد على قناتي اللي غادي نشارك معكم فيه هذا المحل هذا اللي كنت déjà مشيت ليه، وهاد المرة هذه رجعت باش نشوف الجديد ديالهم وبغيت ن partager معكم الجديد. لقيت تبارك الله ما شاء الله جايبين داكشي غزال. المهم خليكم معايا الى اخر الفيديو باش تشوفوا معايا الجديد، وحتى الاثمنه حتى هما غادي ن partager هم معكم، ففرجه ممتعة. ونبداو على بركة الله. كيف ما كتشوفوا معايا هنا كاين هذا ال blender هذا ولا هذا ال mixeur هذا ديال البلاستيك 20 اورو، وديال الزاج ب 25 اورو 25. المهم بيناتهم 5 اورو ديال الفرق. هذا البنات شوف سخان ديال الماء électrique كيف ما كتشوفوا هنايا، هذا كيجي بحال هذا الشكل هذا، بهاد يعني بحال هاد اللوينات هادو، وكاين هذا الشكل هذا. شوفوا هانتوما كحل هذا كامل وفيه moitié moitié، moitié gris moitié noir. كيف ما كتشوفوا هنا كاين هذا اللون هذا، هذا le rouge اللي فيه داير 13 اورو البنات. وهذاك الاول اللي وريتكم ديال اللي فيه شوية ديال البلاستيك ب 12 اورو. هذا خلاص، هذا transparent داير 12 اورو، وهذا الاخر هذا 8 اورو، هذا هو الرخيص فيهم. وشوفوا البنات هاد الطنجره هذه ولا هذه كتصاوبي فيها la pizza، يعني هذه ديال البيتزا وهي ديال الضو، يعني كتقادي فيها البيتزا ديالك وكتغطيها وكتخرج بحال صوبتيها في الفران. هانتوما البنات عجباتني الصراحة هذه، c'est une bonne idée الصراحة، تخلي واحد الجنيب ديالها خاص بالبيتزا. نتوما راه كاينه في الكحل وفي الاحمر، دايرة 35 اورو. هانتوما شوفوا معايا البنات. وكاين هاد شوية تاع الضو هادي 24 24.99. وهاد الفران هذا شوفوا شحال زوين، هذا 49.99، كتقدري طيبي من الفوق ومن التحت. وهاد ال plancha شوفوا البنات شحال كبيرة تبارك الله، 44.99. الصراحة هادي bonne affaire. وهاد الصوانيه البنات شوفوا حمقوني هادو، عرفتوها البنات؟ شوفوا على شكل فيهم ثلاثة، عندك sept فيه ثلاثة ديال les plateaux ولا ديال الصواني. هانتوما شوفوا لي الكبيرة تبارك الله شحال كبيرة، غير la moyenne راها كبيرة تهز لك تبارك الله شحال ديال الكيسان. les 3 à 15 اورو. شوفوا لي البنات، شوفوا الرخا، هذه راها promotion، هذه promotion 3 plateaux ب 15 اورو. وكاين هذا الشكل هذا تاني اللي كيعجبوا البنات هادو. المهم انا كنفضل المدور، ولكن حتى هذا زوين، نفس الثمن البنات، نفس الثمن les 3 à 15 اورو. صراحة هاد الصواني هادو ثمنهم همزه بصراحة. وشوفوا لي هذا البنات، هاد ال service هذا ديال الدجاج هانتوما 12 اورو، فيهم هاد les coupelles هادو كيجيو على هاد الشكل هذا مع الطبيصلات ديالهم. وشوفوا لي البنات هاد البلاطو هذا، ها هو كيجي بحال هاد الشكل هذا، طويل كبير حتى هو مخلط، c'est un mélange d'argenté et de doré. هانتوما الثمن ديالو 15 اورو. يا اختي شوفي لي هاد الكوكوطات شحال فنين، عرفتوا هاد الكوكوطات البنات حمقوني. شوفوا البنات pratique عمليا، وكوكوط وفيها الكسكاس يعني intégré فيها، كتقدري تحيديه وطيبي في الكوكوط بوحدها، ديري لها الغلاقه ديالها وطيبي فيها. هانتوما هي كتولي دابا كوكوط، كتشدي الغلاقه وتسديها وديري لها الصفاره وطيبي فيها عادي normal. وإلا بغيتي تزيدي الكسكاس مثلا، بغيتي ديري كسكسو كديريها من الفوق، بغيتي تفوري فيها اللحم ولتحت ديري فيها la sauce ولا شي حاجة، فلك الاختيار. هانتي هذه 4 لتر دايرة 45 اورو. صراحة هادو ثمنهم يستاهلوه، ثمنهم زوين والربح ديال الوقت اللي غادي ديري معاهم راه شي حاجة واعرة. هادي ديال 6 يترو دايرة 55 اورو، يعني 55 اورو، وانتي طالعه هما كيزيدوا ب 10 اورو. هانتوما 8 لتر، لا 8 لتر راه دايرة 65. هادي الكبيرة كاع تبارك الله، عرفتو راه قداش، عرفتو راه غير هذيك la 4 لتر تبارك الله راه كبيرة. وكاينه هادي البنات على هذا الشكل، هادي كتسد بحال هكا، كتحل وتسد. يعني سهلة في الحلان والسدان ديالها، هي بحالها بحال الاخرى، غير هي كتختلف في هاد الشكل ديالها ولا le modèle ديالها. حتى هي فيها الكسكاس ولتحت الكوكوط، وتقدري تستعملي الكوكوط بوحدها ما كاينش مشكل، ولا بغيتي تستعمليهم بجوج فكتقدري تستعمليهم بجوج. كاين هنا البنات هاد الروبو هذا ديال la pâtisserie كيف ما كتشوفوا معايا هنا 69 اورو، كبيرة البنات قدو قداش ما شاء الله. وشوفوا ليا l'aspirateur. المهم شوفوا هادو راه des arrivages، راه هادشي ما كيبقاش، يعني راه فاش كيجيبوا des bonnes affaires راه كيطيروا. شوفوا ليا هاد الشكل هاد ديال هاد البريردات هادو شحال زوينين، 13 اورو. هانتوما عندكم le doré et l'argenté. الكيسان ديال اتاي البنات، شوفوا الكيسان خرجوا هادو ب la poignée، زوينين بزاف هادو، تركيين، واحد الشكل رائع فيهم هانتوما. وكاينين هادو بلا sans poignée 6 euros les 6. هنا الكيسان تخيري عزلي تخيري بثمن باطل الصراحه، تقريبا 6 اورو راه رخيص. وهانتوما عندكم كثرة الشكالات، هانتوما شوفوا هادو كلاسيك 6 euros les 6 حتى هما. وكاين هاد الشكل هذا، صراحة عجبوني هاد الكيسان واعرين، شي حاجة top. هانتوما 6 euros les 6، ما يعني اثمنه جد مناسبه. المهم نتوما البنات راني كنحاول نحل لهاد الباكيات لان يديا كنصور بيد ويد كنحل بها، راه شوية قضية صعيبة. هانتوما هادو ما عندهمش la poignée، هادو زوينين جايين هكا مربعين. المهم كتبدلوا الشكل، ماشي ديما نفس الشكل. شوفوا هاد البريدات البنات هادو ديال الزجاج. المهم هذا ماشي براد، on va dire une tasse كديري فيه الاعشاب ديالك لداخل في داك الكسيكيس الصغيور، وتكبي عليه الماء السخون وتخليه يطلق ليك ولا la tisane ديالك. وانتم البنات شوفوا شنو لقيت عندهم تاني، لقيت عندهم حتى هاد les vases هادو. المهم هما اللي كيلقاو، ملي كيلقاو مثلا des fins de série عند des magasins ولا هذا، كياخذوهم من عندهم وكيعاودوا فيهم البيع. المهم الطرفين بجوج مستافدين. هانتوما البنات راه دايرين 1.50، هادوك الكبار ما عرفتش بشحال، وزوينين البنات هادو فنين بالنسبة اللي عندهم هاد اللوينات هادو في ديورهم باش يهرسوا شوية. هذا كيجيو رائعين هاد les vases هادو، راهم خفافين ما يبانوا لكمش هكا تقولوا راهم ثقال، لا راهم خفاف بحال الريشه. ايوا غير اللي ما بغاتش décorer الدار ديالها. هانتوما البنات المهم كما قلت لكم هادشي راه كيمشي، راه ما كيبقاش هاد les arrivages بحال هكا، راه ما كيبقاوش، يعني صراحة عندهم ما يتقال في هادشي. وهانتوما البنات شوفوا معايا هاد الجديد انا كنوريكم. شوفوا ليا هادو ديال السكر، هادو ديال العماير ديال اتاي، سكر اتاي نعناع مبخره 10 اورو ديال الضو. نتوما البنات شوفوا والبرارد هانتوما الاشكال والنواع، كاين ال doré وكاين l'argenté، كاين بزاف ال doré، كنظن بلي l'argenté كيمشي دغيا. وهاد القصعه هادي ديال العود كيف ما كتشوفوا بقات غير وحده. شوفوا هاد الطويجين هادو شحال زوينين، حتى هذا لقيت منه غير واحد. المهم راه فاش كتصادفوا شي حاجة راه شي حاجة كتعجبكم غير خذوها، غير ما تعطلوش لان هادشي دغيا كيمشي. شوفوا ليا هادو البنات هادو شحال زوينين هادو بالغطايات ديالهم، يعني كديروا فيهم les fruits secs ديالكم اولا مثلا داك التقاوت ديالكم، زوينين بزاف. هادي هانتوما شوفوا هادي كبيرة جاية مطلوقه ما فيهاش يعني لا غلاقه لا والو. وهانتوما البنات كاين هاد الصوينيات هادو ولا هاد les plateaux هادو، شوفوا كيفاش دايرين زوينين حتى هما بالابيض و l'argenté، 7 euros les deux. شوفوا هاد الطبيصلات هادو تا هما شحال زوينين. المهم انا كنوريكم البنات، نتوما الراي كيرجع لكم. المهم هاد المحل راه كاين شي عمارة البنات سميتو في 94.